سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيان بخير وعلى خير. فيديو جديد على القناة، نتمنى يلقاكم باحوال جيدة يا ربي. غادي نشارك معكم النهار ديالي ونتمنى هذا الفيديو غادي يعجبكم. vraiment هذا الفيديو راني مصوراه من شحال هادي، غير ما ساليتش باش نمونطيه ونلوحو ليكم. المهم اول حاجة بديت بها هاد الصباح هذا، كان عندي البنات غادي يمشيو l'école، ايوا بديت لهم بال lunch box. قلت علاش لا ما نشاركش معاكم وتا نتوما تعطيوني افكار وتقولوا لي فين وصلتوا مع هاد ال lunch box. vraiment خرج لينا من الجنب هاد ال lunch box، ما كناش كاع كنعرفوا بحقه. ايوا صافي هاد الصباح هذا درت لهم، هاد النهار كان عندي les burgers، ايوا صافي درت لهم هكا les burgers. هاد الصغيورين هادو كناخذهم من بيم، vraiment زويونين و pratiques هكا، حتى الوليدات ما تيجيوهمش دوك les burgers كبارين، كيجيو صغيورين وكيكملوهم بعدا. المهم انا درت لهم جوج جوج، واخا عارفاهم ما غاديش يتنكلوا، غيتنكل واحد ونص ولا هادي. المهم كيجيو هكا pratiques زوينين واقتصاديين. نتوما شوفوا هذيك ال carré ال fromage ديال ساندويتش واحد قطعته على 4، جاني نيشان في وسط من هذوك les burgers، جاني هو هذاك. صافي هنايا بديت كنعمر ليهم ال lunch box ديالهم، وزدت ليهم معاهم غير salade صراحة، غير شوية ديال الطوماط وهكا tomates cerises وشوية ديال الخيار. صافي بنتي وحده ما كتاكلهمش ترجعهم ليا، المهم كنديرهم ليها وصافي. ولا الصغيرة هي اللي كتاكل ليا la salade، الخاص وداكشي راه ما تياكلوش. المهم كندير لهم داكشي اللي كياكلوه، كنحاول ما ندير فيه حتى شي حاجة باش هكا ما كيدبال ما والو. صافي صايبت لهم هكا هذا ديالهم. هنا كان عندي هاد الصراحة هاد النهار هذا يلا كنشوف كان عندي كلشي واجد، ما كانت عندي حتى شي حاجة مصايبه ديال الدار. المهم عارفه les commentaires غادي ينزلوا عليا، ما داكشي ماشي صحي ماشي هذا. المهم هادشي اللي كل نهار انا كنقولها، كل نهار رزقو. صافي درت لهم هكا ال petit pain وهكا les jus هذا دانا وكيعجبهم. صافي وهنايا بنتي صغيرة كيكون عندها ال goûter، كندير لها هكا شوية ديال المكسرات هكا في العشية تاكلهم وصافي. اما بنتي الكبيرة ما كيديروش ال goûter، صافي حدهم الغدا، donc ما كتاكلش. حتى الا درت ليها شي fruit ولا شي حاجة كترجعوا ليا كما هو، كتقول لي ماما ما قدتنيش الوقت باش ناكلو. صافي donc كندير غير الصغيوره. صافي هنايا جمعت لهم ال cartable وكان كنقاد لهم كلشي. نحاولوا هكا ما تنساوش الماء، درتهم لهم هكا في les thermos، باش هكا كيبقى مزيان. صراحة كنجرب هذوك القراعي ديال البلاستيك وهذا كيولي فيهم الماء خايب ما كيبقاش زوين، donc هكا احسن هاد inox صدق ليا. صافي وكنعطيهم يفطروا. صافي هنايا كنت خرجت، المهم من بعد ما مشاو البنات l'école وهذا خرجت باش نمشي نشري كوكوط. المهم انايا خديت طيفال، صراحة سمعتي ليه هذاك الشيء زوين، داكشي علاش خديتها وراه جربتها دابا، راه مده دابا باش شريتها. الفيديو راه قديم صورته ليكم، donc راني جربتها كطيب vraiment دغيا دغيا، ما فيهاش داك الصداع ديال الصفاره اللي مجهد واللي يصدعكم. هنا كتشوفوا عطيني كتيب فيه هكا les recettes، الا بغيتو تقولوا لي ندير لكم شي recette من داك الكتاب. صافي هذاك الكتاب الصراحة ما فيهش les recettes هكا مغربيين، فيه recettes هكا شرقيين اكثر، donc الا بغيتو نقولوها ليا. شوف هنايا انا خديتها كبيرة، راه فيها شي 8 يطرو ولا 6 يطرو ولا ما عقلت. المهم خديت انا ال moyenne، كاينه كبر منها وكاينه صغر منها، انا خديت ال moyenne. خديت بالنسبة اللي غيسولني خديتها من الكترو بلانيت. صافي عندها bien sûr الكسكاس ديالها بحال هكا كيتوقف من التحت وصافي. هذا هو ال partage ديال اليوم. aussi اللي ضربني على طيفال، خديت حتى هاد المقالي هادو، mais هادو ما خديتهمش من الكترو بلانيت، خديتهم بوحدهم من عند اسماء فود، راها معروفة تبارك الله، كتجيب داكشي ديال طيفال، كتجيب داكشي زوين. انا تسنيتها une fois تجيبهم، خديتهم من عندها بعينيا مغمضين حيت vraiment زوينين وكنت كنتسناهم. وهاد الطيفال هادو بالخصوص اللي عندهم اليد à part هما اللي زوينين، ننصحكم بهم، فنين ما كيلصقوا، تقالين زوينين زوينين بزاف. صيفطهم لكم هكا ب la facture ديالهم بكل شيء. وهنايا هانتوما هادشي اللي فيهم لداخل، عندهم هكا جوج غطايات، عندهم هاد ال spatule وهادي اليد هكا كتجي بوحديتها. صافي فيها 3 ديال المقالي وجوج ديال الكاسرونات، وحده صغيرة وحده كبيرة ديالها. صافي فيها هادو كما كتشوفوا vraiment راهم زوينين، صدقوا ليا فنين. راني déjà جربتهم وعند تجربه، vraiment الا لقيتهم عندها مازالين غير خذوهم بعينيكم مغمضين. حاولت نوريهم لكم هكا مزيان، وكيف قلت لكم راه دوك الكاسرونات هكا الا بقات لكم فيهم الماكلة ولا شي حاجة تقدروا تغطيوهم وتخشوهم في الثلاجة. راه فيها هما كيديروا فيها 12 pièces، كيحسبوا كلشي. وها نتوما راهم pratiques، كتحطوهم بحال هكا في المجر ديالكم ولا في البلاكار، راه ما كيشدوش كاع l'espace و fonctionnel. صراحة انا حمقوني، زوينين. قولوا لي كيفاش جاوكم. صافي هنايا دزت غنشارك معكم واحد الكيكه اللي vraiment زوينه. المهم نساو عليا كاع الكيكات اللي كتعرفوا، حلوا معايا ودنيكم مزيان، حيت هاد الكيكه هادي غادي تولي معتمدة عندكم وزوينه. وكيف قلت لكم راها اقتصادية، من غير شوكولا راها اقتصادية ديال بصح. اول حاجة كنبداو بها هي le cake. بالنسبة le cake غادي ندير 4 ديال البيضات، قبيصه ديال الملحة، كاس ديال السكر وكاس ديال الزيت. كنبدا نضيف هكا شوية بشوية الزيت. بالنسبة ليا انا هنايا غادي ندير معلقه كبيرة ديال نسكافيه، معلقه كبيرة ديال نسكافيه، وغادي ندير aussi كاس ديال الماء. راه ما تصورش ليا ما عرفتش علاش. المهم كاس ديال الماء عادي من الروبيني، ما سخون ما بارد، المهم كاس ديال الماء عادي. جوج ساشيات ديال الكاكاو غربلوهم مزيان، راكم عارفين الكاكاو كيكون هكا محبب. صافي وخلطوا كلشي مع بعضياتو. صافي بالنسبة لهنايا الدقيق كنبدا نضيف غير هكا شوية بشوية حتى كنحس بالخليط ديالي راه تجانس ليا وتجمع تقريبا واحد 3 ديال الكيسان. يعني راكم عارفين ملي كنضيفوا الماء في le cake كيجي الكيك شوية خفيف. المهم هاد le cake هذا راه ما كيجيش ثقيل وما كيجيش خفيف، نتوما عينكم ميزانكم. صافي وهنايا غادي نضيف 3 ديال الخمارات، 3 د الخمارات، وكنبدا نضيف هكا اخر حاجة هما الخمارات bien sûr. هنا غادي نضيف حتى la vanille، غادي نديرها في الاخر. المهم تقدروا ديروها في الاول، وصراحة ما كتحتاجوش هكا la vanille حيت déjà le cake كيجيكم مناسم بالقهوة. صافي كنخلطو وكنباطيه مزيان. بالنسبة ليا هنا le moule ديالي راه دهنتو بالزيت. صافي وكنضيف هذاك الخليط. شوفوا la texture ديال le cake كيفاش كتجي، راه ما كتجيش ثقيلة وما كتجيش خفيفة، باش هكا كيجيكم الكيك رطيطب وهشيش. صافي غادي ندخلوه هكا للفران، المهم من التحت والفوق، درجه الحرارة 160. صافي تا كيطيب، راه دغيا دغيا كيطيب واحد 20 دقيقة فحال هكاك. هنا une fois طاب هكا تكيتو بال cure-dent، تكوه مزيان باش هكا تسقيوه. بالنسبة للسقوه درت فيها غير كاس ديال الماء مع معلقه ديال نسكافيه ومعلقة ديال السكر. صافي وكتحاولوا تسقيو le cake ديالكم مزيان مزيان. هنا هذاك النسكافيه وهذا راه كان بارد مع le cake سخون. صافي وكنسقيوها مزيان مزيان، وندوزو هنايا باش نصايبو الكريمة، الطبقة الثانية اللي غادي نحتاجو من فوق le cake. بالنسبة ليا غادي نشدو هكا كاسرونه، غادي نديرو فيها نص لتر ديال الحليب مع معلقه هكا sachet ديال الكاكاو ولا معلقه الكاكاو اللي عندكم. انا درت هنا sachet الكاكاو مع معلقه كبيرة ديال نسكافيه مع 3 المعالق كبار ديال مايزينا ديال النشا، 3 المعالق يكونوا كبارين. صافي وكديروا السكر هنايا على حسب الذوق ديالكم. المهم انا درت هنا الملحة، قبيصه ديال الملحة صغيرة، وكديروا السكر، ديروا 3 ديال المعالق كبارين ولا جوج ديال السكر. المهم انا ما درتش سكر بزاف باش ما تجينيش حلوة. المهم الحلاوة كتبقى على حسب الذوق ديالكم. صافي هنا خلطته في البارد، خلطوه مزيان فوق بالبارد، عاد ديك الساعة تشعلوا عليه البوطه وخليوه حتى يعقل. صافي هنا مباشرة من بعد ما عقاد ليا هكا الخليط، شوفوا كيفاش كيولي. كتضيفوا ليه هذوك les morceaux د الشكلاط. هنا عندي 9 ديال les morceaux ديال الشوكولا مع معلقه كبيرة هكا ديال الزبدة. صافي وكتبداو تخلطوا حتى كيذوب لكم هذاك الشوكولا، وكتحصلوا على هاد la texture فحال هكا. هاد الكريمة كتجي لذيذة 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 بزاف، غير جربوا هاد le cake وغادي توليو مدمنين عليه. vraiment زوين هاد le cake على حسابي. زعما الا كنتو ما كتثقوش في les recettes، هاد la recette هادي غير ثقوا فيها وديروها بهاد المقادير اللي عطيتكم بكلشي، راها كتجي رائعة وزوينه. صافي هنا خويت هذيك الطبقة الفوقانيه، خويتها على le cake وصافي، ونخليوها تبرد. من الاحسن خليوها هكا ليلة كاملة حتى الغد ليه ولا هذا، ولا في العشية ديروها في الصباح وفي العشية عاد قدموها، راها كتجي زوينة. هنايا كيف قلت لكم انا لا غد ليه عاد الصراحة قطعتها. بغيتو تزوقوها بشي حاجة من الفوق زوقوها، انا ما زوقتهاش الصراحة، ما كان عندي حتى شي حاجة زعما اللي نزوقها بها من الفوق. mais الا بغيتو ديروا هكا pistache ولا لوز concassé ولا vermicelle chocolat، المهم كيبقى لكم الاختيار. انا هنا حاولت نقطعها معكم باش تشوفوها كي دايرة من الداخل. Vraiment زوينة وكتستاهل التجربة، وكيف قلت لكم راها اقتصادية، نتوما شفتوا على عينيكم. ونتمنى هذا الفيديو هذا يكون عجبكم، وما تنساونيش ب les commentaires و les likes باش هكا تحفزوني. وتهلاو في راسكم، بسلامه.